قويويج. صدام عليكم. وعليكم الصدام والمحبة والإكرام. شلونك عزيزي؟ عزيزي أحسن منك. شلون الصحة؟ يا صحة مال أبو تشير لو مال الشعب؟ مشتاق لك حجي. نعم. مشتاق لك، مشتاق لك. شنو هالميانة؟ شنو ضرب وياي خاشوقة؟ يسمعنا يقول عنده صور وعلاقات، مشتاق لي. شو وقت اشتاقيت لي؟ نعرفك، تعرفني. سفرة خواشيك. ايش قال؟ شو اسمك انت؟ اقول لك. اقول لك. اقول لك. قال اقول لك، لا لا على والديك، لا لا على والديك. قال اقول لك، لا لا على والديك. جو الترابيزه، جو الترابيزه.